يا الله، شلونكم شباب؟ شلون صحتكم؟ واخيرا انحلت مشكلة التعليقات. طبعا انا شنو القناة كنت مخليها مخصصة للاطفال، وما ادري اذا تخليها مخصصة للاطفال تنلغي التعليقات. فارجع واقول شكرا على 100,000، على 100,000 شنو؟ 1000 مشترك. ان شاء الله نوصل 100,000، ليش لا؟ ماكو شي صعب ان شاء الله. شنو محضرهن؟ بصل، طماطة، على خيار، شوية نوكلهن، خليهن عليهن بالعافية. هذا الديج، يلا خلي ياكلن. هسه الساعة بيش الساعة؟ هسه تقريبا هسه الساعة 7:30. ردت انام والله العظيم. هاي صار لي يومين غير تعبان على القناة، اريد احل مشكلة التعليقات ماكو. يا شباب انقطع الفيديو. اي والله صار لي مثل ما قلت لكم يومين تقريبا، يومين اريد احل المشكلة ماكو. ايش قد باوعت فيديوهات، ايش قد باوعت، لان انا طبعا القناة ما بيها شيء، التعليقات موجودة. شباب هاي خطية، شوفوا هاي انكسرت رجلها، طاحت من فوق وانكسرت، وهسه شوية صارت زينة. عندنا هذا الديك، هذا راح يصير له سنة كاملة تعركه لو ما نخلقه. وهاي امه هاي. تعال يلا فيه عافية بالعافية. وهاي بيضها، هي الدجاج هم هاي بيضة هنا. هسه اخذها ننزلها. ايش خلينا ناخذها بعد. ايش تعرف تبقى هنا البيضة؟ يا الله. ها اخذنا بيضتك، عذرينا يا وردة. السودة هم راح تبيض هسه، اللي عندك البيضة تبيض، اللي عندك ذيك البيضة هم راح تبيض، فأنا مداريهم. ولو غير الصدق أنا قبل فترة ما كنت مداريهم، هسه يا الله. نتعارك ذيك، والله نجيب لك العصا نتعارك وياك. لا والله اليوم جوان.